اهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم كنتواجدوا بمطار محمد الخامس. احسن ممثلة مغربية اللي ظريفة بزاف وغزاله، الا وهي حسنه المؤمني. ça va حسنه؟ بخير؟ ça va، الحمد كلشي لله. مزيان؟ الله يحفظك. حصلناك في المطار، فين غادا؟ والله العظيم هو غدا ديال الوجديه. شي مسلسلات، كان شي افلام، كان شي كاين، موجود الخير إن شنو اللي شاء كاين؟ الله. قول لنا شنو، شوفي قول لنا داكشي اللي ما قلتي حتى واحد. الحصري. هذه تبقشيشه، هذه بيناتنا حنا. شوفي هذا الفيديو غنتفرج فيه غير انا وياك. لا لا، كاين ان شاء الله. عرفتي عندها واحد الضحكة واعرة. spécial. بس دابا silencieux. شنو الجديد؟ كاين الجديد، كاين مسلسل براني من اخراج دريس الروخ، كاين. كنتم تعرفوا بان راجلها راه مخرج قديم. لا. راجل، لا لا، ما كاين اللي ما عرفهاش. اقسم بالله تعرفين. ياك عارفين. اذا انت اللي ما عارفوه. انا ما عارف بان راه عندك بنيه، سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. وجيت للسبيطار وجايب لك ال cadeau، لقيتك خرجتي. ايوا شتي، وصورتيني في ال tapis rouge وأنا جيت معطل. حاملة. جي معطل، ما عندي ما ندير. شنو كاين في وجده؟ وجده كاين المهرجان الدولي المغاربي. مهرجان جميل جدا، وانا كل عام كانت كتوجه لي الدعوه، ولكن ما عمري ما قدرت نحضر نظرا لالتزامات العمل، ولكن هذه المرة زعما قررت ودرت effort كبير باش نحضر معاهم، لان كنسمع عليه كل خير. مشاركين فين؟ لا لا، ما شاركناش فيه، ولكن فيه كاين فيلم مغربي ديال المخرجة الجميلة ليلى التريكي، اللي كنتمنى لها كل التوفيق والنجاح ان شاء الله، لانها تستحق. je pense que الفيلم المغربي الوحيد اللي مشارك في المسابقه. اش كتعاود البنيه؟ دخلتها مدرسه ولا مازال؟ مازال ما دخلتهاش، يلاه عندها عام ونص، باقي شويه، خاصها شوية د الوقت. تبارك الله عليك، وساعة سعيدة ملي تلاقينا معك في هذه اللقطة هذه. merci beaucoup.